الحقيقة المرة، البيولوجيا لا تنسى. السلام عليكم رجال. كاين واحد المفهوم علمي كيتسمى pair bonding، الارتباط الزوجي. الانثى فاش كتدخل في علاقة حميمية مع راجل، الدماغ ديالها كيفرز هرمونات قوية بزاف بحال الاوكسيتوسين. هذا الهرمون هو السكوتش، يعني اللصاق اللي كيربطها عاطفيا بداك الشخص. واحد، الذاكرة الجسدية، the neural imprint. علميا، اول راجل كيقيس المراة او كيدخل معاها في علاقة كيخلي بصمة عصبية في الدماغ ديالها. هاد البصمة ما كتمسحش بكلمه توبه ولا ندمت. الدماغ كيسجل التجربة الاولى كمعيار، يعني référence. فاش كتزوج بها انت، واخا تكون كتبغيك، العقل الباطن ديالها كيبقى يدير مقارنات لا ارادية بينك وبين اللي كان قبلك، في اللبسه، في الهضرة وفي المشاعر. جوج، تآكل القدرة على الارتباط. كلما تعددوا العلاقات واللمسات من رجال مختلفين، هذيك المسام العاطفية ديال المراة كتوسع وكتفقد المرونة ديالها، بحال واحد اللصاق، يعني السكوتش اللي كتلصقو وتجرو، كتلصقو وتجرو، في المرة العاشرة ما بقاش كيلصق مزيان. المراة اللي دوزات الشياطه د الرجال صعيب بزاف ترتبط بك ارتباط كلي، يعني total bonding، حيت قلبها وروحها وجسدها مشتتين في كاع الزناقي اللي دازت منهم. ثلاثة، الندوب النفسية. المرأة عمرها تنسى الراجل الأول ولا اللمسة الأولى. هذيك الذاكرة كتبقى مخبية، ونهار كيوقع أدنى مشكل معاك انت كزوج، كيهرب الخيال ديالها لذاك الماضي اللي كانت كتاخذ المتعة بلا مسؤولية. انت كتحمل مسؤولية الدار والدراري والنفقة، وواحد اخر خدا الزبدة ديال المشاعر والجسد بلا ما يخلص حتى ريال. البيولوجيا يا صاحبي ما كتعرفش الزواق. الجسد اللي تشارك مع الغريب والروح اللي ذاقت الحرام كيبقاو هازين الريحة ديال داك الماضي. انت كراجل عفيف من حقك تدي روح بكر وجسد نقي ما مطبوعش ببصمات حد قبلك. ما تخليهمش يقنعوك باللي الشياطه بحال النقي، حيت نهار كيطفيو الضواو الذاكرة البيولوجية هي اللي كتهضر. صون بوصالتك وصون استثمارك في الحلال. الخلاصه، المراة عمرها تنسى اللي تصاحبت معاه ولمسها قبل منك. الجسد كيسجل والدماغ كيخزن، والقلب اللي تشقق بكثرة العلاقات ما كيرجعش يتجمع بعقد زواج. ما تديش جثة عاطفية وتسنى منها تعطيك حياة. تهلاو.